حاليا الولد ما قصروا ان شاء الله ويانا. هاي من الصبح اجوا ويانا. طبعا هذه السيارة الاولى هاي ثلاث ارباعها مواد غذائيه، هاي اكثر من نصها مواد غذائيه، وخلينا فوقها البسط وخاطر من باب تخفيف الاوزان عليه ان شاء الله. وهاي العمل مستمر. اليوم اخر يوم الحملتنا ان شاء الله، حملتنا مستمرين ان شاء الله، وهاي اخر يوم بالحمله. ان شاء الله الله ان يوفقهم ان شاء الله بحق محمد وال محمد. هذه السيارات ان شاء الله كملت تحميلهن تقريبا، وهذه كمل ان شاء الله وراح نخليهن شوادر، وهذه تروح راح للعتبه الحسينية. الحمد لله تم تجهيز شاحنتين أخريين ليصبح العدد 11 شاحنة. تفاصيلها محملات بشكل كامل بالمواد الغذائية والبطانيات والألبسة، بس أكثر شيء مواد غذائية. هذه الشاحنتين محملات كاملات ولله الحمد. الحمد لله على كل حال. شكرا جزيلا لكل من ساهم بإنجاز وإنجاح هذه الحملة الإنسانية، متمثلة بالحكومة المحلية والمتظاهرين وقوات حفظ القانون. أسأل الله سبحانه وتعالى القبول، وأشكر كل من ساعدني بالإعلام، بالكلمة، بالدعم. وهذا آخر يوم إلي، وأنا أقول للأخوة أي واحد متبرع، بالنسبة لي كشخص توقفت عن استقبال التبرعات. تحياتي لكم وشكرا جزيلا، وستبقى واسط أرض للحب والتآخي والسلام. تحياتي لكم.